السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحباب، هنا درت كاطو خفيف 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 وبنين بزاف خلاص. تقدروا ديروا في المناسبات الخفاف اللي هي par exemple baptême، طهور ولا نفاس ولا هكا قهوة صغيره. المهم يجي ما شاء الله، ولا ديروه لعمركم، لولادكم. وصفه سهله، شوفوا كيفاه يجي fond يفون، يذوب في الفم، يجي ما شاء الله. شوفوا كي تحلوه، درتو بال coulis de fraises اللي تاخذوا تبوظوه تخدموا المعجون. Coulis de fraises هو presque كاع المعجون de fraises، خدمته في الدار، خدمته البارح، يجي ما شاء الله. الوصفة هنا تحطوا ال four تاعكم يمشي. اول حاجة تبداو فيها هو تسخنوا ال four تاعكم في 170 درجه، تشعلوا غير لتحت، تخليه يشعل. تحكموا ال papier cuisson، نحتاجو زوج وراقي. نحكم الاولى نمسحها بزيت، كي الاولى كي الثانيه. كيفاه ديروا قطرة زيت وتمشيوها تحطوها في البلاطو. هنا جبت ال pétrin mais ما خدمتش بها، خدمت batteur. séparيت عندي خمس بيضات عندي بحرارة الغرفه، séparيت ال jaune d'œuf عن ال blanc d'œuf. ال jaune d'œuf واش راح ندير فيه؟ عندي كاس، نحكمو النص تحت النص بشوية تاع ماء ووحده تاع زيت، اللي هما 50 غرام، 50 غرام زيت و50 غرام ماء. نحكم هذاك ال jaune d'œuf، ندير له وحده تاع ال vanille، نلوحلو الزيت اللي هو نص كاس ناقص شوي، نقص نص كاس تاع زيت وواحد تاع الماء كيما شفتوا. المهم 50 غرام، يعني كيلت لكم. خلطت كلشي مع بعضها كما شفتوا. حكمت الفرينة اللي هي 80 غرام، تقدروا تقولوا كاس، درت لها مغرف ممسوحة تاع خميره وغربلتها في الخليط تاعنا. ما هنا ما نحتاجو حتى حاجة، ni batteur ni والو، اني جبت ال pétrin ورديتها. حكمت خلطته غير بال fouet حتى تشوفوا هذوك الكعابر هذوك ذابوا، يعني خدمة même pas تاع 2 secondes. نرجعوا لل blanc d'œuf. هنا la bûche تاعنا، زعما ماشي la bûche، ال biscuit roulé تاعنا باه يصلح هو هنا il faut pas تراتيو ال blanc d'œuf تاعكم. اول حاجة ديروا له شوي شوي ملح. Les 5 blancs d'œufs تاعنا نبداو نطلعوا فيهم في ال vitesse ال maximale، يعني حتى تشوفوا ما بقاش فيه ال liquide من التحت. كي تحكموه وتقلبوه ما يطيح لكمش، ما يسيحش منه ال liquide، يعني يبقى لكم شوية تاع ال blanc d'œuf الماء تاعو. كي تشوفوه حكم روحو، عندنا 60 غرام تاع سكر اللي هي نص كاس، نص كاس يعني pile poil نص كاس تاع سكر. تلوحوه تدريجيا، لوحوه بشوية ونخلط، بشوية ونخلط حتى يفضلي. Après تشوفوا، كي تشوفوا le bec d'oiseau، يعني le bec هذاك الخشم هذاك تاع النسر ولا تاع العصفور، يكون تهزوه يبقى يهبط ويجي كي ال bec، عرفوه كيما راكم تشوفوا راهي لا لا ماشي meringue، c'est pas meringue parce que فيها كمية قليله خلاص تاع السكر، بلي ال blanc d'œuf تاعنا راه وصله. هنا وعندنا الخليط تاعنا الاول، نلوحوه deux fois. نلوح la partie الاولى، نضرب من التحت ونطلع فوق غير ب la maryse، يعني مانيش، اذا عندكم مغرف تاع لوح، اذا عندكم la fouet، la fouet لا لا ما تخلطوهش، زعما غير مغرف برك، تطلعوا من التحت وتضربوا الفوق حتى تحاولوا تدخلوه. ما تخافوش منه، راهو مخدوم très très bien، يعني تقولوا يهبط ولا حاجه، غير ما تخافوش. نزيد نكمل la partie اللي بقات لي من هذيك الفرينة تاع مع العظام اللي خلطناها، نلوحها كامل ونبدا ندخلها بشوي بشوي حتى تدخل مليح. Après واش ندير؟ البلاطو تاعنا اللي قلت لكم، les papier cuisson اللي مسحته، درت فيه قطرة تاع زيت، ما مشيتش بال pinceau، غير بيدي برك مسحته. علاه؟ باه نحي ال risque تاع تلصق، parce que beaucoup plus les biscuits roulés يلصقوا في ال papier cuisson. وانا ما روليش بالمنشفار، roulé بال papier cuisson في حد ذاته. يعني قلت لكم زوج مسحتهم بالزيت. هنا كنت تشوفوا بعد ما خلطتها، هنا لا غير باه نعدلكم كيفاه حطيتها في البلاطو. طفالي ال portable le temps شعلته، كنت عدلتها باه ما تهبطليش parce que لازم نحطها في ال four طيب. هنا لوحت الخليط تاعنا كامل في البلاطو، هنا نديت عليه كامل على البلاطو. لازم تكونوا تحت ما عندكم مسطره، عندكم spatule، حاجة تمشيوها باه ما تجيكمش جهة خشينه وجهه رقيقه، باه تحكموا تنفضوه ثلاث نفضات باش ما كان des bulles d'air يخرجوا. هنا بعد ما حطيتو طاب على 170 درجه 15 دقيقه، شفتو بدا يحمر، جبدتو. هذاك ال papier اللي مسحناه بالزيت غطيتو به، قلبتها وبديت نحي ال papier اللي طاب فيه. كيما راك تشوفوا طير وحدها، ما في ما يلصق، ما يتقطع لنا. هنا واش ندير؟ نبدا ن rouler، même ترولاي تاعو يترولا وحده. هذا ال papier ال deuxième اللي قلت لكم مسحتو بالزيت اللي قلبت فيه la génoise تاعنا. C'est pas une génoise هذه، c'est pas une génoise. Voilà، كيما راكم تشوفوا روليتها، ما ضبطتهاش، غير روليتها. علاه؟ باه تحكم la forme. 15 دقيقة ما سنيتهاش، بردت بردت، جبدتها. هنا راح نبدا نخدم ال fourrage تاعي. انا ال fourrage تاعي درت ال coulis de fraises، تقدروا ديروا المعجون، يعني اللي تبغيو. تقدروا اذا حبيتوا ديروا la crème chantilly لازم تخليوها تبرد. انا هنا خليتها برد شوية parce que راح ندير ب la crème chantilly. واذا حديروا زعما شوكولا تاع اللي تارتينيو بيها ولا المعجون même سخونة ما كانش، بالعكس يمشي لكم على الكيف. هنا طليت الطليه الاولى بالمعجون تاع les fraises، نقولوا coulis de fraises parce que خدمته انا. Après واش درت؟ درت شوية برك تاع la crème chantilly اللي ما درتش فيها السكر. تخيلوا نتوما، ما طلعتهاش بالسكر، غير la crème liquide وطلعتها باه ما يجينيش كلش حلو. هنا درتها بالعقل، يعني ديتاليتها doucement، يعني هكا باه ما نفزتش le coulis de fraises تاعي. ونعاود نروليها، وكي نرولي كيما راكم تشوفوا كنا عطيت لكم système كيفاه نضبطها، مش هنا بعد نضبطها تخرج لي الساعة الحشو يخرج لي منا ومن هي. Donc نعطي لكم système. هنا نرولي بالعقل، بعد ما كملت شوفوا روليتها جبتها في واحد نظيف صافي. هذا تاع la finale papier cuisson تحتاجو ثلاثه. هنا درتها كيما راكم تشوفوا، درت ال papier cuisson تاعي على زوج، راكم تشوفوا جهة كبيرة جهة صغيره. نحكمو spatule و j'essaie نحكم الورقة التحتانيه واللي الفوق، نسيري نضبط ونتازيل هي باه تتسيرا ال biscuit roulé تاعي، باه يتسيرا مليح ويحكم روحو. نحطو في الفريجيدير يحكم روحو شوية غير تبرد لي. هنا ما خليتهاش بردت بزاف، هنا غير حكمت روحها شوي جبتها، بقات لي la crème chantilly. هنا la crème chantilly درت، يعني قلت لكم درت جوج قراعي، خي قلت لكم ما درتش السكر. Après في اللي عدلت زينت بيها درتيها ال caramel، c'est pour ça جاتني زعما juste bien équilibré، السكر تاعها جا bien équilibré، ما جاتش حلوه. وال coulis de fraises تاعي جا شوية حامض. هنا كشتو درت غير la crème chantilly normale ما فيهاش الكراميل، عدلتها برك، حطيتها، درت une couche، غطيتها، درت عليها شوية لوز effilé، غطيتها وخليتها في الفريجيدير ساعه، حكمت روحها في جات كيما نقولوا حنا باه نقدر نقصها. هنا قصيت غير devant و l'arrière، نحيت هذيك الزايده، هذا اللي نحيتو شوية خشين باه تشوفوا كيفاش جات خفيفه. Après قصيتهم des tranches شوية خشان، تسمى ال roulé تاعي قصيتو des tranches شوية خشان كيما راكم تشوفوا. هنا واش ندير؟ كيما حنا درنا ال biscuit roulé تاعنا، سما درنا له la crème منه من بصح لتحت ما درناش. هنا نروح الجهة اللي ما قاستهاش la crème، حطيتهم في les caissettes، بديت نهز ب la maryse، نهز بشوية غير نطلي غير بشوية برك، ندير عليه شوية نتاع اللوز effilé. والناس اللي ما عندهاش اللوز effilé، اذا عندك مسكوته في الدار، اذا عندك كيك قديم في الدار، اذا عندك حاجة كيما هاك، المهم كاطو فتية، gaufrette par exemple، نعطيكم une idée، gaufrette فتية وديريه في les côtés، هذا المكان. اي حاجة تحبي تزيني بها في les côtés، c'est pas obligé اللوز effilé. انا درت اللوز effilé par rapport راح ندير بالكراميل، سما اللوز effilé وال caramel يمشيو مع بعضهم. La partie تاع la crème chantilly اللي بقات لي درت فيها شوية تاع كراميل ودرتها من الفوق كما شفتوا، زينتها وزدت درت عليها شوية تاع كراميل، وهذيك الجهة اللي تليتها قبيل درت لها شوية تاع لوز effilé وجا ما شاء الله. وهذه الوصفه، ودوك نكتبها لكم ونحط لكم les mesures complètes.